السلام عليكم. قصة الرجل وإطعامه القطط الصغيرة. أن الرحمة والرأفة بالحيوان هي من دلائل حسن الإيمان، وليكم قصة الرجل وإطعامه للقطط الصغار التي كافأها الله المنان والحنان على هذا العمل البسيط. في نظرنا الكبير عند الله سبحانه وتعالى بأن شفي أمه وابعدها عن مشارف الموت، فإليكم القصة والدروس المستفادة منها. كان هناك شاب أمه منومة في المستشفى، وأدخلت للعناية المركزة. وفي يوم من الأيام صرحه الأطباء بأن حال والدته ميؤوسة منها، وأنها في أي لحظة قد تفارق الحياة. وخرج من عند أمه هائما على وجهه. وفي طريق عودته لزيارة والدته مرة أخرى، وقف في محطة البنزين وهو ينتظر العامل ليضع البنزين في سيارته. رأى تحت قطعة من الكرتون قطعة قد ولدت قططا صغيرة وهم لا يستطيعون المشي، فتساءل من أين يأتي لهم بالطعام وهم في هذه الحال. فدخل للبقالة واشترى علبة تونة، وفتح العلبة ووضعها للقطط الصغار وانصرف للمستشفى. وعندما وصل إلى العناية مكان تنويم أمه لم يجدها على السرير، فوقع ما بيده فاسترجع وسأل الممرضة: أين أمي؟ فقالت: تحسنت حالتها فأخرجناها للغرفة المجاورة. فذهب إليها فوجدها قد أفاقت من غيبوبتها، فسلم عليها وسألها، فقالت إنها رأت وهي مغمى عليها قطة وأولادها رافعين أيديهم يدعون الله لها. فتعجب الشاب، فسبحان من وسعت رحمته كل شيء. سبحان الله الذي دفع البلاء، داووا مرضاكم بالصدقة. هذه فقط علبة تونة، والرسول صلى الله عليه وآله وسلم قال بما معناه: تصدقوا ولو بشق تمرة. وشكرا لكم لمشاهدتكم الفيديو، وأتمنى استمتعتوا بالقصة. دمتم بالسلامة.